صلي على خير خلق الله مجتهدا وقل إذا قمت أن تحظى النجاة غدا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله ولك يا من جاء بالعجب فضلا وفاخرا على الأعجاب والعرب وحزت مرتبة جلت على الطلب لما علوت على الأفلاك والحجب وفزت بالسمع والرؤيا بلا تعب وجل بالقدر ما وليت من رتب وعز إدراك ما أوتيت من نعم مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله أوحى إليه سورة اقتربت والشمس ردت له من بعد ما غربت. الله أوحى إليه سورة اقتربت والشمس ردت له من بعد ما غربت والسحب لما رأى من غيبها سكت والوحش ناجاه والأشجار قد ذهبت له تخط الثرى لما له طلبت كأنما سطرت سطرا لما كتبت حروفها من بديع اللوح والقلم مولاي دائما أبدا على حبيبك مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي
مستمسكون بحبل غير منفصل مولاي دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمجتبى نور بصائرنا والعفو عما مضى يا واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلون في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرام واسمه قاسم من أعظم القاسم مولاي الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجل مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبحان الله والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم